التمركز تبع جنيات، بعد ما لعب الكره اللاعب بالعرض رجع مركز جنيات للمدافع. يعني لاحظ جنيات هلا اذا في لقطة ثانية لجنيات من الطرف الثاني اللي ما بقى، هي هون لاحظوا الجنيات وين؟ الجنيات قديش متاخر عن شادران. هون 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 لازم يكون جنيات، وين لازم يكون؟ لازم يكون على خط، تمام؟ بعد ما مشان هيك وقت اجى متاخر ما عنده حل بديل غير انه يحط. في للامانة لمس من ايد حارس المرمى، بس الفكرة هي في الضغط، في تحول هجومي سريع، في overlap، الخروج من الخلف، في لعب سريع اللي كنا عم ما عم نحكي عن الجملة التكتيكيه، عم نحكي عن خطا دفاعي اللي دخل مرمى، يعني لان خطأين دفاعيات اكلوهم، يعني دخل مرمى الوحدة من خطأين دفاعيات. اول شيء تمركز عبد الله جنيان، اذا بنوقف الكره بس وقف الكره عمرو جنيان، صح عمرو جنيان سمح. هلا خلينا هون الكرة لازم يكون عمرو جنيات، وانا حكيت خلينا نوقف هون بس هون عمرو جنيات، انا حكيت بالشوط الاول ما عنده هيك، يعني دائما هيك اول خروج لحارس المرمى لتسكير المنطقة بعد 4 أو 5 مرات صار. هي اكثر فرص للوحدة كمان، اذا في اولى محققة. تمام. في اكثر من فرصة، يعني اليوم الوحدة لو سجل صح كان ممكن غير. شوف هي الفرص، يعني هي هون تراوري انفراد. انفراد لفراس كريم، يعني قال له خذ جول، بس هون اذا وقف هون، خلينا نوقف هون، هون الكره اذا بدي خليها ثابتة. عرفت كيف؟ في شغله انا بدي احكيها عن فريق الاتحاد من اللقطة هاي. اليوم عم نحكي 1 2 3 4 هو رباعي الظهر، في 6 لاعبين اليوم بتحول دفاعي بطيء. يعني اليوم في 6 لاعبين وثلاث لاعيبه من النادي الوحدة، في تحول ليك وفي مساحات، وفي كنا عم نحكي عن موضوع التغطية انه الاطراف، اطراف نادي الاتحاد هلا عندها انكماش اسرع على نص الملعب. هلا هي اليوم يعني انا نحكي 6 لاعبين وين؟ هي الكره الثانية تحرك بين اثنين، يعني هدف، يعني جول هدف، بس انا برايي مثل ما حكيت يعني كونهم لاعبين شباب ما عندهم الخبرة الكبيرة. اليوم هي المباراة جورج، هي مباراة دروس، دروس مجانية انت تاخذها بالملعب، لازم اللعيبة تتداركها والطواقم تتداركها فيها، يعني تحرك من الخارج للداخل. هلا لقلب يعني انا هي الهدف، الصراحة رفعه مثاليه لاستقبال 4 لاعبين من الاتحاد، خلينا نعيد وقفوا 4 لاعبين، 4 لاعبين من اهلي حلب، 3 3، عرفت كيف يعني؟ خلينا 4 لاعبين اهلي حلب مقابل 3 لاعبين، 3 لاعبين ارتكاز وين واقفين؟ يعني هيك كرات، كيف يعني؟ دائما نطلع نحن على اللاعب اللي جاي من الخلف. انا برايي هذا نفس الهدف الثاني بس بالرأس. نعم. نفس الهدف الاول، نفس الهدف الاول يعني بالنسبة لاهلي حلب بس بالرأس. نعم. نفس الخطا اللي شفناه من ناحية لميس استفادوا.